السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ حال لاباس؟ حنا جينا معاكم انا وفريدة منذ فريدة، اللي ما عرفنيش، اللي عرفتني عرفتني. جيت معاكم باش ندير واحد une salade. ها هي التبصيل هذا بعدا راه عمرت فيه les endives و les salades. واحد النص ديال les pommes غنحتاجو، نوري لكم ليمن. غنحتاج المطيشه وحده، غنحتاج هذا سبوطو فيه سميتو فيه الروز، le thon، ال maïs اللي درت فيه وصافي. رونتو بلا سميتو بشوية د موطارد وشوية د الخل وشوية د الملاح وشوية د الزيت. كاين شوية د les crevettes، كاين الذرة، maïs، كاين الاخر، كاين الخيار، كاين المطيشه مقطعه des tranches، كاين شوية د الزيتون، كاين شوية د ال betterave، كاين شوية د البيض مقطعين هكا، شي مقطعين هكا، كاين هادو صوبتهم هكا د les fruits، كاين الاخر، كاين les carottes، وكاين ال céleri. ما فين حطيتو؟ كاين حتى ال céleri حطيتو هنا، جبتو هاد الخطرة انا ما صوبتوش، جبتو غير هكاك مخدوم. ايوا دابا انا غادي نرجع معكم ان شاء الله. ها هي البنات، حنا غنبداو هاد الشلاضه ان شاء الله يا رب العالمين. غنبداو بالرز ديالنا، ندير في الوسط بحال هكا، voilà، وندير ال concombre خيار بحال هكا، تعطو شوية غليظ بالعاني. الرز حطيتو شوية على الشلاضه، c'est pour ça جا شوية مايل، voilà. Voilà. Tiens, tiens. Mamie filme, filme. Mamie filme. Allez, viens. Filme, filme. Voilà. جا شوية مايل لأن ما. Voilà. Voilà. Ça, mamie prépare salade. Voilà. اش غادي ندير دابا؟ غندير ال betterave، انا نحطو هنايا، voilà، هنا، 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 j'espère غتجي زوينة. دابا كنزوقو غير راسنا وصافي، ما كاين لا ضياف لا والو، غير ولادي بحال هكا هكا. يمكن غادي ندير في وحده oui في وحده non، comme ça ما فيها ما يقشر، عاد كاين ال betterave ولكن voilà وحده oui وحده non، voilà. وحده ندير فيها، وحده نخليها، وحده ندير فيها، وحده نخليها بحال هكا، voilà. Après ندير شوية ديال ال carottes râpées هنا بحال هكا بحال هكا، كاع هادوك اللي خاويين ندير فيهم ال carottes râpées بحال هكا بحال هكا بحال هكا. شوفي هادي، voilà. المهم ديروا الزواقه اللي جات لكم في الراس نتوما كديروها هكا، انا غير كنلون من راسي وصافي بحال هكا. عاد نعدلو شوية بالمعلقه. Voilà صافي، انا عمرتو بحال هكا. هادي غنحيدها كاع، انا ما عندهاش la place، نسيي نعدلهم كاع. Voilà دابا شنو عندي؟ عندي maïs، ال maïs غنديرها من هنا هنا هنا، حتى غير في بعض ديال المواكل وصافي، ما نحتاجش كاع. Voilà voilà. هادي ندير فيها ال maïs بحال هكا. انا كنشد العبار لا والو، غير كنحط voilà. من بعد ندير المطيشه، المطيشه عاود نحطها هكا هكا، فين ما لقيتش la place ونحطو صافي بحال هكا نيت، بحال هكا بين وبين. بحال هكا. هكا بحال هكا. voilà التبسيط صغير دابا، حنا غير 4 بينا ماشي بزاف. voilà voilà يمكن نحط غير هادشي ديال المطيشه. voilà وهادو غادي نحط فيهم دوك les crevettes. crevettes نحطهم غير بوحدهم بحال هكا. هكاك voilà. هذاك النص ديال التفاحة البنات راه دخلته في الروز. انا الروز ما يهمنيش تحل ولا جلس هكاك، انا ما يهمنيش، انا درتو غير باش نغطي به داك التفاح صافي. انا زعما الروز ما يهمنيش كاع، ولا بغى يطيح يطيح. voilà ولا بغى يطيح زعما يطيح، ما عليهش، انا بغيت غير باش ها هي الشلاضه ديالنا البنات، غتعجب ليكم ان شاء الله غتصوبوها. دابا راه المناسبة ديال les fêtes ديال الكوار، حنا نيت كنفيتيو معاهم. ايوا المهم ها هي راه ما ساهلاش، ما بقيتش درت ال céleri، حيت درت واحد ملي كنت كنعمر تطفات ليا الكاميرا، بقى ليها الباتريه خوا، c'est pour ça ما كملتش معاكم. راه زدت البيض وزيدت هاد décoration من الفوق، كاين هاد les fruits دخلتهم ال banane و clémentine و l'orange، كاين les crevettes. ملي عمرت الروز راه درت فيه واحد النص ديال التفاحة في الوسط باش يشدني داك الوسط هذاك، sinon راه sucré، ما شكون اللي غادي يشد لكم هذاك القطبان هذوك. ايوا هما هذوك البنات. ايوا j'espère ان شاء الله غادي ديروا l'effort باش ديروا بزاف ديال les ياك، باش نبقى ندير لكم toutes les sortes ديال les salades. انا les salades زعما راه نيت راه الهم ديالي كتعجبني ونبغي نزوقها. ايوا داكشي اللي كنقول لكم البنات، الله يحفظكم، الله يعطي لكم الصحة. بحال اللي قلت لكم، اللي ما مزوجاش الله يجيب لها الزواج، اللي عندها الدراري، اللي ما عندها الدراري الله يجيب لها الدراري، اللي ما عندها خدمة الله يجيب لها خدمة، اللي ما عندها الصحة الله يشفيها، الله يشفي جميع المسلمين. بوسكم بزاف ودعوا معايا ان شاء الله ملي غنمشي للمغرب نبقى نصور لكم هما شوية. يلا بسلامه، نبوسكم انا بزاف. البنات نسيت لي ما قلت لكم على la sauce. انا ملي كندير la salade كنبغي نديرها la sauce انا راسي، ما كنبغيش ندير la vinaigrette ولا الخل ولا، كنستف وكندير واحد la sauce راسي باش كنديرها غير بلا vinaigrette. La vinaigrette شوية الزيت، شوية الخل، شوية الملحة، وشوية الحليب ولا الماء، وكتجيها غزاله غزاله غزاله. Voilà داكشي اللي كاين. ما نبغيش ندير ملي كنقول نديري واحد السلاطه زوينة كنبغي ندير داك la sauce راسي انايا صافي. ها هي هادي، ولا بغيتو ديروها ما عندكمش la sauce ديروها على 3 ايام فريجيدير وكتبقى مزيانه. يلا الله يعاونكم ونسلم عليكم بزاف بزاف بزاف.